شنو هي ليدي نتاع الندوه هذه؟ ليدي سي كيفاش عبد سي انجاجي في الشون بوبليك كو سوسوا معناها في السانديكا ديتيديون ولا كو سوسوا في السياسه ولا كو سوسوا في ردايف يجي يحكي ليكسبيريونس نتاع ان جون تونيزيان ساهم الى بارتيسيبي ومارس حقوقه. ما نحبوش معناها تحكيوا لنا خرافات معناها وحكايات نعرفوهم معناها ثم ما نعرفش قداش من ندوه باش الناس معناها يتقابلوا فيهم باش يحكيوا معناها حكاياتهم. نحبوا نفهموا كيفاش مواطن تونسي معناها كان معناها قاعد على الفوتوي نتاعو يتفرج في التلفزه يتفرج في تي في 7 يقول لك انا معناها التلفزه هذه كرهتها وهذا النظام هذا كرهته والظلم هذا انا كرهته. كيفاش معناها يخرج من داره وكيفاش معناها يمارس الواجب معناها كمواطن معناها في الشون بوبليك وهذاك هو السؤال. ثم مشكله في تونس اللي هي القناطر معناها والكياسات والبلاصات والسبيطارات نحسبوهم انجازات. وش عليه معناها ثم شخص بفلوسه معناها بالفلوس اللي عنده في البنك نتاعو عمل لنا احنا معناها ما ساندناش ما عطيناش الفلوس نتاع الضرائب جاي نوزافون في سيرفيس قالنا هاي انتوما ما تستحقوش اما انا باش نعمل لكم السبيطار ولا انتوما معناها ما سالتوش وش نعمل لكم مكتب. راهو الفلوس معناها مش فلوس الجماعه فلوسنا احنا فلوس الشعب. ثم فرق كبير هذه معناها في العقليه لازم تتبدل. راهو معنا شكون معناها ما عندناش باش نشكروا السيد الرئيس ولا ما عندناش باش نشكروا على الانجازات ولا على السيرفيس انوفون خاطر سو سون با دي سيرفيس عم فلوسنا نجموا نحاسبوا. في تونس يقول تقول له راهو كلاو فلوس الشعب يقول لك هي بالرسمي سرقوا اما مش مشكله على خاطر كان سرقوا ومعناها كان سرقوا وعملوا لنا قنطره اي ميساج لازم نبداو واعيين اللي الفلوس فلوسنا. قاعد توا نشوف ما نعرفش حكايه فلوس الحج جوست معناها 2 مينوت على حكايه فلوس الحج تتفرج في التلفزه سيد الرئيس معناها الى بيي الحج فهمتك العزوزه هذيك ولا العزوزه هذيك. اي انا كمواطن معناها جي كيستيون كي تري تري سامبل ويظهر لي معناها سي كيستيون ليجيتيم. الفلوس اللي خلصوا الحج مش نتاع واحد مش نتاع اثنين وخلصوا ساعه على علاش وخلصوا لوبيراسيون تاع شو اسمه الكوميك نهدي مين نهدي. اي نشكروه معناها على خاطر الى بيي سا. انا عندي ان كيستيون اما نشكروه اما ما نشكروهش على خاطر نعطوهم فلوس الشعب وجي با ريميرسي الفلوس اللي عطيتهم انا وجيمري بيان كون مو كونسولت قبل بور سافوار كان عيني في نعطي لوبيراسيون تاع اليمين نهدي ولا لا. ولا لا دوزيام كيستيون سي سي با فلوس الشعب وما عنديش نحاسب يقول لك مكتوبه هو. اي اما نحب نعرف مكتوبه هو الفلوس اللي في مكتوبه منين جاي. هذاك السؤال انا نحب نطرحه كمواطن. هو الشهريه نتاعو معناها فوالا سي تو. لو فات معناها دافوار لونسي ليدي لو فات قالت كونكريتمون توا لينا معناها يمكن 4 سوايع ولا 5 سوايع نحكيو. سي لا بروميير ايدي كونكريت سي لا بروميير بروبوزيسيون كونكريت اللي خرجت من هون. و جو كو اون سوا معناها سي تري تري انتريسون. Là où je suis moins d'accord avec toi, Inès, c'est l'idée de dire j'ai besoin de m'identifier à quelqu'un, ou de m'identifier à un mouvement, ou de m'identifier à quelque chose. معناها رانا كبرنا، معناها توا كل تونسي لا برسمي معناها on n'est pas des enfants, d'accord. On a eu le paternalisme تاع بورقيبه on a eu le paternalisme تاع بن علي. C'est vrai. معناها ربيونا نقولش علينا معناها ولاد صغار معناها كي تسمع بورقيبه يحكي لك يقول لك هذا كل تونس معناها انا عملته. هو معناها كذبه نعرفوها معناها اللي عملوها الفلاقه اللي عملوها معناها المواطنين التونسيين مش بورقيبه عمل كل شيء وحده. ومعناها والحكايه تعاودت depuis 87 حقيقه من بعد جو دون لا دونك كبار فاهمين اون كومبرون معناها لا سيتوياسيون تاع البلاد فاهمين اللي لازم نتحركوا. ليدي سي با دو تو معناها دو دوني دي لوسون اما ليدي سي دو كونستاتي كو برسمي معناها المواطنه في تونس ولات طبقات. علاش معناها ننكروا اللي ثم فرق ما بين معناها لطفي وما بين مظفر وما بين جماعه يقول لك انا نساعد بلادي كي نقرا ديجا نساعد بلادي. كيفاش تساعد بلادي؟ الناس معناها ضاربين الحبس، الناس قاعدين يناضلوا على مش على حقوقهم بركه. مظفر مش قاعد معناها ما ناضلش جوز على حقه، لطفي ما ناضلش جوز على حقه معناها كلطفي. ما هو ناضلوا على حقوق الناس الكل. اي تو واحد قاعد معناها في كرسي يقول لك انا معناها جو سوي ابوليتيك. اش معناها جو سوي ابوليتيك؟ ابوليتيك معناها خواف. فاهمين فما في البلاد ثم معناها طبقات ثم شويه دي سيتويان قال لك انا نحب نمارس معناها ما سيتوينتي. لطفي قال لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. رانيا قالت لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. مظفر كيف قال لك انا النظام هذا معناها طيح لي سروي قاعد نمشي معناها
نشوف روحي قاعد نكذب على روحي، سورتو ما نحبش نشوف روحي في مرايه، ما نحبش نشوف روحي في مرايه حتى ما نحشم روحي. ثم ناس اخرين جو تروف بلو اينيس هربت ولا ثم دي جون قال لك انا جو ne veux pas encore m'engager. اي احنا في بيرسا en tout cas on considère que l'engagement c'est pas une option d'être citoyen. C'est pas une option. معناها مش تحب ولا ما تحبش. على خاطر كي تدخل للسبيطار ولا كي تقري ولادك gratuitement ولا كي تشري لهم كلوب كتب على خاطر عندك معناها دي ميكانيزم ديد باش تشري الكتب. Tu veux bien prendre معناها اما كيفاش معناها تاخذ tout ce que tu peux prendre ومن بعد tu ne donnes rien en retour. C'est pas possible. C'est pas il faut s'engager dans le sens معناها on donne des leçons. On dit il faut s'engager على خاطر on n'a plus d'autre choix que de s'engager. Ouais, je pense que la frontière qui va se dessiner de plus en plus dans les mois qui viennent ou dans les années qui viennent, vous allez voir qu'il y a une frontière qui va se dessiner entre des gens qui seront citoyens ou des gens qui ne seront pas citoyens ou qui ne mériteront pas leur citoyenneté. On chauffe les débats, on chauffe au Facebook, on chauffe qu'on STJ, on a des consultations citoyennes, on a des sondages. الناس يجيو يقول لك اما بيرسا نحبوا نفهموا شويه شنية خاطر بالرسمي الناس ما همش فاهمين شنية بيرسا. يقول لك شنو لايكيين ولا اسلاميين ولا شنو droite gauche libérale. On leur répond راهو ça peut بالرسمي معناها paraître assez étrange الريبونس نتاعنا. اما لا ريبونس راك الناس اللي يحكيو هذا معناها لايكي واسلامي وغوش ودروات راهو بالرسمي عايشين في وهم بالرسمي. على خاطر كان تقول معناها ثم في تونس المهم وثم في تونس الأهم راهو سي با de savoir معناها si on s'identifie à la droite ou à la gauche ou si on est ultra libéral ou à la socialiste. On n'en est pas encore là. On n'en est pas encore là. Le minimum تاعنا معناها notre dignité on l'a pas. Donc je تحب تحكي orientation politique ou programme politique. تيجي ناخذوا le minimum يعني le minimum معناها notre liberté ou ces valeurs معناها simples معناها des valeurs نتاع liberté ou la valeur نتاع dignité. يظهر لي je pense pas معناها qui est un citoyen tunisien اللي مش ملك. يظهر لي tout le monde est d'accord pour constater اللي معناها on n'a plus de dignité ou on n'a pas de liberté. ويظهر لي chaque citoyen tunisien يقول لك انا معناها je considère que c'est quelque chose d'important. باش واحد يبدا معناها عنده كرامته وعنده حريته. Donc il faut s'engager Inès. C'est ça. On n'a plus le choix. On n'a plus le choix. Il y a des gens qui vont déserter leur citoyenneté ou il y a des gens qui vont choisir de l'exercer. La distinction qui pour nous la programme politique, notre programme politique, notre idéologie, c'est ça. الناس الكل في تونس تشكي والناس الكل في تونس تبكي. الناس الكل تحكي هاو العائله هذيك عملت هكا، هاو هذا مسرقونا، هاو هذا حطوه في الحبس، هاو هذا عذبوه. الناس الكل تحكي في تونس. ما فماش يظهر لي حتى وضع البلاد ووضع المواطنين. يظهر لي معناها برشا توانسه ما همش حاسين بالحريه نتاعهم، ما همش حاسين بالكرامه نتاعهم. فلوسهم وفلوس ولادهم وفلوس معناها ابائهم وامهاتهم ما يعرفوش وين ماشي. معناها يقولش عليهم ناس يستناو معناها في رسول جديد باش يجي، هما اليوم برشا يستناو اليوم 40 سنه قاعدين يستناو شكون باش يجي منحهم. كي نجي نشوفوا الناس يقول لك عطينا يعطينا بروغرام، كي تعطينا بروغرام راهو نتبعوك. داكوردو وعلاش ما نخموش مع بعضنا البروغرام؟ ولا يجيك واحد يقول لك on va vous suivre de très très près معناها on va voir ce que ça veut dire. معناها c'est pas un film. Il n'y a pas des spectateurs ou il n'y a pas des acteurs en politique. Tout est une question de résultat en politique. Tout est une question de résultat. Ça dépend où on veut aller. D'accord? Tu as plusieurs partis politiques, plusieurs personnalités politiques. Elles considèrent l'engagement en tant qu'engagement. L'important pour elles, c'est de s'engager. Tu vois, je m'engage par conscience. On ne s'engage pas pour avoir un résultat. Mais c'est encore la culture du résultat. C'est très très bien. La conscience, c'est très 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 important. Mais qui تناضل وعارف روحك ماكش تخلط ماكش خالط وتقول بون de toute façon نخلط ولا ما نخلطش ما يسالش. On n'arrivera à rien. Donc peut-être que la spécificité de Birsa pour apporter juste une conclusion à mon intervention, c'est de dire qu'on ne s'engage pas pour nous, on s'engage pour les Tunisiens. On ne veut pas s'engager pour les Tunisiens sans les Tunisiens. Et cette idée d'engager le plus de monde possible, la valeur phare de Birsa c'est ça. On avance ensemble.